ازيكم؟ هل انت او انت شخص لسه مكتشف اليوجا والمديتيشن، او بتعملي يوجا ومديتيشن وعايزة تعرفي وجهة نظر من شخص تاني اذا كانت الحاجة دي كويسة لا او صح او لا؟ في الفيديو ده هقولك عن تجربتي مع اليوجا ومع المديتيشن، وبعدين هقولك ايه اللي انا استنتجته بعد خبرتي في الموضوع ده. في البداية أهلا بيكم، اسمي عمرو، أنا بشتغل في العقارات في دبي، في واحد من أكبر المطورين في دبي. وطبعا بدأت من تحت الصفر، وواحدة واحدة طلعت لحد ما حققت نجاح في المجال ده، واللي هو واحد من أصعب المجالات في دبي، والمنافسة فيه عالية جدا. في الأول هحكي لكم قصتي ازاي بدأت معايا، وازاي يعني لقيت موضوع اليوجا والمديتيشن ده، وبعدين هقول لكم الاستنتاج بتاعي من الموضوع ده. في البداية اللي شاف معايا الفيديو اللي انا حاطته لكم فوق، هتلاقيه فوق هنا، هيشوف ان انا كنت بشتغل مع شركة طيران، كنت بشتغل كمضيف جوي. وطبعا كان الوقت ده كان من الصعب عليا جدا ان انا ابقى ملتزم دينيا، او من الصعب ان انا يعني امارس الاوامر بتاعت ربنا اللي هو قالها لنا، زي مثلا الصلاة، زي الصوم، زي الحاجات اللي هي الاساسية في الحياة. فكنت بعمل اللي بقدر عليه، وهو كان يعني يعتبر المينيمم او اقل حاجة كنت اقدر اعملها ساعتها. لما حصلت الكورونا بدأت ان انا اقرأ، لان طبعا كلنا بقينا لوحدنا، كلنا اخدنا وقت مع نفسنا. وكان ساعتها الكلام ده، كنت ساعتها في السكن بتاع الشركة، وكنا ممنوعين من الخروج تماما، وكان الاكل بيجي لنا لحد البيت. فزي ما يكون سبحان الله ربنا عمل كده عشان كل واحد يقعد مع نفسه ويشوف هو بيعمل ايه صح، ويشوف هو بيعمل ايه غلط، ويراجع نفسه مرة تانية. فساعتها ابتديت اقرا، ابتديت اعرف ان في عالم جديد، عالم كبير بره معرفش عنه اي حاجة، وان انا بس كده داخل في الدوامة بتاعت اللي هي المرتب والشغل والمواعيد وما بفكرش في اي حاجة تانية، مع اني في نفس الوقت عايز حاجات، وعايز اساعد اهلي، وعايز اشتري حاجات، وعايز اعمل حياة، وعايز ابني عيلة. ولكن بفكر ان مفيش اي حاجة من الحاجات دي ممكنة، وعشان كده بس لازم افضل في شغلي اللي هو يدوب بيديني المرتب، اللي هو كله بيروح في المصاريف بتاعتي، او بيروح في يعني الاستمتاع بالحياة وهكذا. فلما بدأت أقرأ طبعا ده اداني رغبة، يعني لما تقرأ مثلا ان انت ممكن تجيلك اي حاجة انت عايزها، وتقعد تجرب الحاجات، الطرق اللي بيقولوها لك في الكتب، وتلاقي ان هي ما بتحصلش. الله، طب تسأل نفسك طب ليه ما بتحصلش؟ فتقعد تجرب اكتر، تقرأ اكتر، وما بتحصلش. فبيجيلك فضول رهيب جدا، وبيتولد عندك حاجة اسمها البيرنينج ديزاير، او الرغبة الشديدة في الحصول على الحاجة دي. انت عارف لما بيكون حاجة انت مش عارف تحصل عليها، او حاجة زي ما بيقولوا كده، الحاجة البعيدة عنك بتبقى دي اكتر حاجة انت عايزها، والحاجة الصعبة تنولها دي بتبقى اكتر حاجة انت عايزها، بالذات لما بتقعد تجرب كتير. ده بيولد عندك حاجة اسمها البيرنينج ديزاير، او الرغبة الشديدة في الحصول على الحاجة دي. وده بيخليك تقعد تجرب حاجات كتير وطرق كتير وحاجات زي كده. المهم، فمن قرايتي وكده فوصلت للمديتيشن ساعتها. وطبعا ساعتها انا بقول لك يعني كنت يا دوب بس بصلي الجمعة كل جمعة، وبقيت الصلوات يعني اللي بقدر عليه كنت بعمله ساعتها. فزي ما تقول كده كنت في عقلي اللاواعي بفكر على بديل او مخرج، او بفكر على شورت كات. عارف لما بتكون عايز كده لما تكون بتلعب فيديو جيم كده وعايز تحط تشيت كود يديك كل الفلوس اللي في اللعبة، ويطلع لك كل الحاجات الخبايا.
فكنت عايز اعمل حاجة زي كده في الحياة، لان حسيت ان ده ممكن، معرفش ليه حسيت ان ده ممكن او مين او حالي بكده، بس ده اللي كنت عايز اعمله ساعتها. المهم فبدأت ان انا اجرب اعمل مديتيشن والحاجات اللي زي كده، وطبعا لاحظت في تحسن في الوعي بتاعي، ولاحظت تحسن في، يعني لاحظت كده ان انا بيجيلي حاجات بتخيل مثلا، لما بتخيل ان عندي حاجة معينة بلاقيها بتجيلي، بس طبعا ما بستفدش منها كتير. يعني في زي ما تقول كده بازل، حاجة من القطعة كانت ناقصة من البازل اللي بيسموها دي، او اللي هي الصورة. ساعتها لما لقيت ان مفيش حاجة نافعة، وقررت ان انا اسيب الشغل في العقارات، وقلت لا انا مش هينفع ان انا كل ما ببني حاجة. قررت ان انا اسيب شغلي، اسف، في الطيران. لقيت ان انا كل ما بحاول ابني حاجة بتتهد تاني، بيبقى نظام النوم بتاعي مش ثابت، فمش عارف ابني، كل ما ابني حاجة بتتهد، ابني حاجة بتتهد. فقررت ان انا اسيبه وانتقل لشغل العقارات. وفي هنا كان الوقت اللي قربت فيه من ربنا، لان طبعا انا كنت لوحدي تماما، ما كانش قدامي اي حل تاني. زي ما تقول كده ورطت نفسي، اللي هو يا اما انجح يا اما اموت. وده كان كلام جيم رون اللي كنت دايما بقعد اسمعه، كان بيقول لك يعني ما تسيبش نفسك اوبشن تاني، يا اما هنجح يا اما خلاص اتكل على الله. فده كان اسلوبي ساعتها، وده قربني من ربنا جدا، لان ما كانش قدامي حل تاني، انا فعلا محتاج ربنا. فلما عملت كده فعلا لقيت طريقي، بدأت الاقي الشركة المناسبة ليا اللي المفروض اشتغل فيها. اشتغلت في شركة من اكبر الشركات، لكن كان جوايا موضوع المديتيشن ده برضو لسه كده ما خلصتش منه، لسه عايز اكتشف اكتر. بعد ما بدأت الشغل في العقارات، وبدأت طبعا بصلي الصلاة في ميعادها وكده، وبدأت ان انا ابقى ملتزم وكده. فكنت في الطالع، كنت دايما في الطالع، ومع ان انا يعني جديد في المجال وماليش اي خبرة سابقة، ولكن كان في زي ما تقول حاجة او حد بيدعمني كده، يد خفية بتدعمني. بلاقي مثلا ناس بتتكلم في جروبات على السوشيال ميديا، بيتكلموا ويرشحوا اسمي، حاجات غريبة بتحصل، ناس بتقول لي على الكلام ده. فده يعني كان دعم خفي، بسبب ان انا يعني كنت زي ما تقول كده كنت ملتزم. فالمهم بعد حوالي 3 شهور كده، ما انا كنت في الطالع، والناس كمان بتستغرب ازاي هو لسه بادئ كده ولسه وعمال يعني بيعمل مبيعات وكده. فزي ما تقول كان عندي فضول اجرب الفول مون مديتيشن ده، او المديتيشن بتاع القمر المكتمل. ففعلا في يوم من الايام رحت، وحسيت كده احساس كده بسلام نفسي، وحسيت ان المكان يعني كان معرفش فيه حاجة كده، زي ما تقول طاقة حلوة او فايبس حلوة، والجو كان حلو. بس لقيتهم بيعملوا حاجات غريبة طبعا، بيتنططوا وبيعملوا حاجات غريبة في الاول كده. فانا يعني متعود ان انا ما بحكمش على حاجة، انا بقف. دي حاجة انا اتعلمتها، يعني ان انا بقف في اي موقف الملاحظ، او اللي هو الشخص اللي باصص من الموقف من بره، ما بيتفاعلش معاه، بس بيراقب بيحلل. فده اسلوبي في الحياة، ان انا كنت بحلل دايما من غير ما انغمس في اي حاجة، ماليش دعوة، بس براقب بحلل يعني بشوف كده ايه الحاجة دي. عارف الطفل لما يبقى عنده فضول وعايز يجرب الحاجة دي من احسن الطرق للتعلم، ان انت يبقى عندك فضول تجرب. المهم فرحت الفول مون مديتيشن ده، اللي هو التأمل اللي كان فيه ناس كتير قوي، وكان في زي كده زي ما تقول خطبة كده او سبيتش قبل المديتيشن نفسه. وكان بصراحة قال حاجات يعني فيها حكمة كده، فيها يعني كلام حكيم كتير، خلاني اللي هو ده حلو ده ده انا عايز اعرف اكتر.
وعملت المديتيشن ده ومن ساعتها كان الشخص اللي هو اللي بيدي المديتيشن ده كان يوتيوبر معروف جدا على اليوتيوب، على السوشيال ميديا، كان عنده 2 مليون سبسكرايبر او حاجه زي كده. فده شدني اكتر ان انا عايز اعرف الراجل ده بيعمل ايه، او الراجل ده يعني عنده الحاجات دي ازاي او بيعملها ازاي. فده خلاني يعني ابحث عنه اكتر، ولقيت ان هو بيعمل كلاسز لليوجا. ومن ساعتها قررت ان انا طب ليه لا ما اجرب ايه اليوجا دي، انا اصلا ما اعرفش ايه اليوجا دي. ففعلا رحت كلاس من الكلاسز بتاعته، كانت عبارة عن كأنها بالظبط استرتشات، ولكن لاحظت ان هي فيها طقوس، يعني في حاجات كده اللي هي ايه، مثلا انت تباو او ان انت توطي كده، حاجات ان هو احنا مش متعودين عليها ان احنا ممكن نعملها الا طبعا بربنا. وانا كنت واعي جدا من الحاجات دي وما كنتش بعملها، ولكن كنت برضو في موقف المراقب. المهم كنت انا ساعتها في العقارات، ولاحظت ان انا لما بدأت احضر الكلاسز دي بدأت تبقى عندي يعني سلام نفسي اكتر، وبدأت ان انا يعني احس ان انا ايه، جسمانيا جسمي بقى يعني متماسك اكتر وكده. ولكن لاحظت حاجة غريبة جدا، ان انا يعني الموضوع اتحسن معايا شوية، وبعدين لقيت ان انا عمال بنزل يعني بنزل في المستوى، بنزل في المستوى في الشغل، بنزل في المستوى في الحياة. في نفس الوقت كان من جوايا يعني انا كنت بروح الكلاسز دي برضو في نفس الوقت ان هو ايه، كان في برضو بنات، فمش بعمل حاجة يعني خالصة لله، يعني او بعمل حاجة بنية ان انا عايز اتطور او كده. لا، كنت برضو في من جوايا الحاجات اللي انت بتقول لنفسك لا لا انا مش انا بس رايح اكتشف، بس من جواك بيبقى في حاجة ايه عكس كده وانت مش واخد بالك، حتى في ناس كتير بتبقاش واخده بالها. ف ان انا في حياتي حاجة مختلفة غير بس العقارات وكده. يعني طبعا لما بتدخل في العقارات في الاول بيبقى بس عقارات عقارات عقارات، مفيش اي حاجة تانية مختلفة في حياتك. فانا كان عندي فكرة ان هو ايه، لما تحوط نفسك بناس ناجحة بتبقى ناجح، يعني في يوم من الايام لما بتقضي وقت معاهم تعرف يفكروا ازاي وكده تبقى ناجح. فقلت خلاص خليني ايه اقعد اروح الكلاسز دي، ومنها برضو ان انا يعني لو عندي مثلا كنت انا بروح الجيم، فمحتاج العضلات تبقى محتاجة ان انت تعمل لها ستريتش او تمددها او تعمل اللي هي تمارين الاطالة زي ما بيسموها. فقلت خلاص اضرب عصفورين بحجر واروح. فكنت دايما عندي فضول ازاي الراجل ده بيجيب الحكمة دي منين، او بيجيب الكلام ده منين، وكنت عايز اعرف. بعدين قعدوا يتكلموا عن الثيرد اي او العين البصيرة، ازاي تفتح العين البصيرة دي وتبقى بتشوف الحاجة بشكلها الحقيقي، وان انت ما تتخدعش وكده وتبقى فعمل عندي فضول كبير جدا لدرجة ان انا قررت ان انا اروح اعمل كورس اللي هو بتاع اليوجا تيتشر او مدربين اليوجا، عشان اعرف بيعلموهم ايه في الكورسات دي، عشان اعرف المصدر الحاجة دي جاية منين. وفعلا حجزت في اخر السنة ورحت شهر كامل في الغابة في بالي عشان اتعلم المصدر بتاع اليوجا دي جاية منين وهكذا. وطبعا كان برضو في حاجة ان هو كان الكورس يعني او المكان بيبقى فيه برضو بنات كتير وكده وبنات حلوين ومش عارف ايه، فاللي هو بالنسبة لي كان هيبقى مكان جذاب ان انا اقعد فيه، وفي نفس الوقت بتعلم حاجة جديدة وكده يعني. بس يعني السبب الرئيسي ان انا كنت عايز اعرف هما بيعلموهم ايه الخبايا، ايه الاسرار، ايه الحاجات دي. فروحت فعلا قعدت في الغابة في بالي، وكأني كنت قاعد في الجنة بالظبط. التمارين كانت شاقة جدا، كانت من الساعة 6 الصبح بنصحى وبنعمل زي كده ايه، بناخد اللي هي في الاول يعني حاجة كده زي الوضوء عندنا، بس بتستنشق مية بملح، وبعد كده بتروح تعمل زي مديتيشن، تقعد في صمت
وبعد كده بتعمل تمارين اللي هي الإطالة دي، وبعد كده بتدرس شوية عن أصل اليوجا دي جت منين أصلا. وفي النهاية بعد 30 يوم بتاخد السيرتيفيكت بتاعتك ان انت خلاص اجتزت المرحلة دي. في خلال ال30 يوم دول ما بتاكلش اكل الا بس اكل نباتي. فكانت تجربة عجيبة جدا بالنسبة لي، ولكن اللي كنت مقلقني ومضايقني ان كان في حاجات يعني في ظاهرها شركية، يعني حاجات شركية بربنا، ان هو مثلا يقول لك حاجة او ان انت تطلب اي حاجة من اي حد غير الله. دي حاجة طبعا ربنا توعد بالشرك في كتابه، مش يعني ان هي حاجة عظيمة جدا. فبعد ما خلصت الكورس ده في نهايته كان حصل لي زي كده صدمة كبيرة، حصل لي زي صحوة كبيرة. بعدها قررت ان انا ارجع، وكنت ساعتها بدأت ان انا انزل جدا في شغلي في العقارات. لقيت ان انا بعدت جدا، وبعدت عن اهدافي، بعدت عن كل حاجة، وبقيت في النازل وسبت شغلي. فقلت ايه اللي بيحصل ده؟ اكيد انا بعمل حاجة غلط. في النهاية اكتشفت ان هو لما البني ادم بيكون يعني مش ملتزم، يعني مثلا ربنا حاطط لنا مثلا الصلاة، قال لنا صلوا مثلا في 5 صلوات او 5 مواعيد في اليوم لسبب، لان هو عارف ايه الحاجات الافكار اللي ممكن تتسلل ليك وكده. طيب هل انا استفدت من تجربة اليوجا دي؟ طبعا استفدت، ولكن الفكرة ان هي اصلا الصلاة بتاعتنا هي اصلا دي عبارة عن المديتيشن بتاع المسلمين، او بتاع المديتيشن بتاعنا. ان انت لما بتركز، الحاجة اللي ساعدتني اكتر حاجة ساعدتني فيها هي الخشوع، ان انا ابقى خاشع في الصلاة، لان اتعلمت ان انا ازاي اتحكم في افكاري، ازاي ان انا اركز على حاجة واحدة بس، زي ما اركز مثلا على ربنا، وبحاول على قد ما اقدر ان ما يجيليش اي افكار تانية. فهو ده بقى الخشوع في الصلاة اللي المفروض ان الانسان بيسعى اليه وبيطوره. ان هو دايما لو مثلا قال ان هو مثلا انا مش هفكر في ال5 دقايق اللي جايين دول بس غير في ربنا، فيبقى قاعد كل ما تجيله فكرة يقوم مرجع يعني مرجع ذهنه ان هو يفكر في ربنا تاني، وهكذا يفضل يعملها لحد ما يبقى مثلا بدل ما هو بيسرح 10 مرات مثلا في ال5 دقايق دول، يبقى بيسرح 5 مرات، بعدين يبقى بيسرح 3 مرات، بعدين يبقى ما بيسرحش خالص. فلما بتوصل لكده بتبقى خاشع في الصلاة، بتبتدي ساعتها بقى تعمل ايه الداونلود، او ان انت حرفيا بتبقى متصل في الصلاة. فبتعمل لك كده بتظبط لك حياتك، كأن بالظبط الجنزير بتاع العجلة ده اللي هو بيبقى فيه سنون. فانت لما بتصلي الصلوات في مواعيدها بتبقى كأنك الجنزير ده، يعني كأنك العجلة الحياة دي انت خلاص متسيستم عليها، فبتمشيك بتوريك تروح فين. فتبقى تبقى انت ماشي من غير ما تتوه. لكن دايما الشخص لما ما بيكونش اصلا عايز يعمل العبادات دي، دايما الشيطان بيتسلله ان هو ازاي نلغيها، ازاي نعمل حاجة اسهل، ازاي اننا اديك شورت كات اللي هو شفرة مش لازم تعملها. فلو انت بتعمل الحاجة دي دلوقتي، اعرف ان في حاجة اسمها الشرك الصغير، الشرك الصغير والشرك الكبير، او الشرك الخفي والشرك الكبير. الشرك الكبير ان انت تعبد حد غير ربنا، ده الشرك مبين معروف. لكن الشرك الصغير ان انت تتوقع ان اي حد ممكن يضرك او ينفعك غير الله، سواء كان تمثال، سواء كان الحكومة، سواء كانت شغلك، سواء كان اي بني ادم، اي حاجة غير الله تضرك او تنفعك، هو ده اسمه الشرك. طبعا اللي بيشرك بربنا، ربنا بيغفر اي حاجة الا الشرك، بيضايق عليك رزقك. يعني ربنا قال ان الله يغفر لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك. فخلي بالك جدا من موضوع اليوجا ده،
ولو حبيت ان انت تعمل او حبيت ان انت تعمل يوجا، يعني ارشح لك جدا ان انت ما تسميهاش يوجا اصلا، تسميها بقى استرتشات، تمارين اطالة. انت اصلا لو دخلت او انت لو دخلت على اليوتيوب دلوقتي وكتبت يوجا هتلاقي مليون حاجة داخلة فيها. يعني هتلاقي مثلا حاجات مش كويسة كتير داخلة في برضو سيستم اليوجا. فأي حاجة بيبقى فيها لبس زي كده، فكر انت مثلا لو أطفالك مثلا دخلوا شافوك بتعمل يوجا أو كده، ممكن هو برضو يروح كلاس تاني برضو فاكر ان هي يوجا، ولكن في الكلاس ده بيعملوا زي حاجات روحانية، بيطلبوا مثلا من كريشنا ولا من حد من الآلهة بتاعتهم ان هو يديهم الفلوس او ان هو يديهم كذا. ودي طبعا حاجات مصيبة سودة، وبتخلي مكانتك بين الناس بتنزل بشكل رهيب. انت طبعا يعني ما بتكونش واعي للموضوع ده، لو بالذات لو وعيك مش كبير او لو مش مفتح، هتلاقي نفسك بتندرج وانت مش حاسس، وبص تلاقي نفسك خسرت كل حاجة في حياتك، وبعدين تكتشف ان انت ايه ده، انت كنت بتشرك وانت مش واخد بالك. ربنا قال له قلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا. الا المشرك لما بيستغفر ربنا ما بيغفرلوش. خلي بالك من النقطة دي جدا. حبيت اشارك معاكم التجربة دي عشان في ناس كتير بتتبع الموضوع ده دلوقتي كنوع من انواع النيو، يعني نوع جديد من الروحانية. ولكن يعني ما كانش ربنا نزل لنا الصلاة في اخر ابديت 5 مرات في اليوم لو كانت الشورت كاتس دي بتنفع اصلا. ف اكتفي بالصلاة. ده في حاجة تانية نسيت اقولها لك، انت المديتيشن ممكن تقعد ساعتين ولا ساعة بتعمل مديتيشن، تمام، في حين انت ممكن هي الصلاة ايه 5 دقايق بتتصل بيها مع ربنا، بتطلب منه اللي انت عايزه وخلاص على كده، كل سنة وانت طيب. المديتيشن اصعب اصلا، اصعب من الصلاة. يعني انت بتكون فاهم ان انت كده عامل، انت كده ذكي يعني بتتذاكى او عامل شورت كات، ولكن المديتيشن اصلا اصعب من الصلاة، لان بتاخد وقت اطول، محتاجة تجهيزات، محتاجة مثلا تبقى قاعد في مكان. صلي الصلاة في ميعادها، وحاول تبقى خاشع. كل ما يجيلك فكرة تسرح بيها رجع ذهنك تاني نحو الصلاة، ناحية الله. مش هتحتاج اي حد تاني، هيغنيك، هيخليك غني، ولا محتاج بقى اليوجا تيتشر، ولا محتاج يوجا ماستر، ولا محتاج الكلاس، ولا محتاج الحكومة، ولا محتاج صحابك، ولا محتاج مديرك في الشغل. مش محتاج حد، فقط الله هو اللي يقدر يضرك او ينفعك، وبس كده. اشوفكم في الحلقة الجاية.